شنو يمكن لك دير؟ فين توصل لهاد القنار؟ وصلنا تاخر ليل الله، ومازالين مستمرين، مازالين مغرقين مغرقين. اخيرا وصلت لواحد ال coin، غادي نطونطي هنايا. عند من؟ عند عمي نقد. اول حاجة درت هي قلبت على بلاصة امنه فين يمكن ليا نحط la tente نتاعي. من بعد ما قلبت مزيان لقيت هاد البلاصة الزوينة عند عمي نفضل اللي كيكري لك البلاصة ب 15 درهم الليله. الحاجة الثانية باش عجبتني هاد البلاصة هي انك تقدر تسد la tente نتاعك وتمشي فين ما بغيتي. الشبيبة لقيتوني غنعيش واحد المغامره، بغيت نديكم معايا. المغامرة ديالنا هي شنو؟ غادي ندخلوا للعمق ديال هذاك الجبل، راه ليها. المهم نحاولوا ندخلوا للعمق العمق. وانت يا كدور وكتحاول تكتشف هاد البلاصة الزوينه، كتلقى معاها الدراري اللي كيبيعوا الخبز وكيبيعوا مسمن وكيبيعوا بواحد الثمن اللي هو زوين، 2 دراهم، يا خبزه يا مسمن يا اي حاجة كيبيعوها. تعاونوا مع الشبيبه. وصلنا للفال، بغينا ندوزو للدفة الاخرى، خصنا نسافروا هاد الماء.